السلام عليكم شباب، كيفكم؟ بخير؟ فيديو اليوم عن لعبة مرعبة كتير، اسم اللعبة فنان فريدينيز. ما عرفت يا شباب وش الأفضل، صوت سنجاب ولا صوت مرعب؟ ده اكتبولي في التعليقات. بحس انك تتحرك منكم. يقفل يا شباب، تحركوا تقريبا، انا احس انكم الوالد. خلاص فهمت كيف ادور الشاشة. هذا طفل كيف؟ لا يعني ضوء واحد بس ضيع. شباب لا تبون أكمل عن الفيديوهات بصوت الإعجاب أو لا؟ ما في ولا تحركات. ماشي هنا مش ولا شي. أنا خايف. ماما يا أنا خايف. يا شباب مامي، بسم الله بسم الله الرحمن الرحيم. جيم اوفر. لا خسرت. صعب رعب. يلا مرة تاني. يا صعب كيف افوز. شباب نسيت اقول لكم شي. اشتركوا في قناة ثانية اسمها عمر جيمنج. اشتركوا فيها بليز. راح اترك لكم اسمها في الوصف. هو عنده 2. راح اترككم الاولى في الوصف والثانيه في الوصف. عنده 2. اسقط انت علينا. اقول لكم يتحرك البني ده الان. أما اسمع صوت كيف تحرك. يا عم ليش؟ أخلي هيك وجنبي هنا. ليش ما يخلونا نتحرك؟ ولا شيء.
كنت راح أموت. ليش الأول هو جاء من هنا من الباب. يا أخي يلا وظهر مرادي. يا ربي كنا هو خاف منهم شباب. الجزء الثاني اكتبوني في التعليقات عشان انا مضطرب. وهذه نهاية الفيديو، لا تنسوا اللايك والاشتراك وفعل التنبيهات واشتركوا في قناة صديقي الثانيه كمان. ويلا سلام.